السلام عليكم. عدنان عديوي، مدير تنفيذي لجمعية نكسوس المغرب. حنا الان بصدد اطلاق برنامج ابدا، اللي هو برنامج اللي كيهدف لتحفيز الشباب لخلق المشاريع وخلق حلول اجتماعية ومبتكره لجميع التحديات الاجتماعية المتواجدة في العيون. هذه اول مرة كنظموا هذا النوع من البرامج بحكم التجربة ديالنا اللي كان عندنا في المدن المختلفة. والفكرة هذا البرنامج كيفاش يمكن لنا نعطيو للشباب، نحفزهم انهم يفكروا كيفاش يمكن لهم يخلقوا حلول راسهم، ما يعولوش على شي حد اخر، وفي نفس الوقت كيفاش يمكن لهم يتخذوا هذيك المبادرة باش يبتكروا يعني مجموعة من الفرص اللي يمكن لها تحسن من الحياة ديالهم والحياة المجتمع ديالهم. هذا المشروع عنده مجموعة ديال المراحل، مجموعة ديال التدريب والتكوين، مجموعة ديال اللقاءات. الهدف ديالها باننا نوضحوا الصورة، يعني الحقيقة كيفاش كيعيشها المغرب وكيعيشها المواطنين، وكيفاش اي شخص يمكن له هو ياخذ هذه المشاريع هذو ويطبقهم على ارض الواقع. كنديروا يعني مجموعة من المسابقات اللي الهدف ديالها هو باش نحفزوا هذه روح الجودة وروح المثابرة وروح العمل المبدع، اللي هي فين كيمكن الشباب هما يظهروا باحسن طريقه ممكنة المنتوجات ديالهم. هذه المسابقات هذو كاين على مستويات كثار، اللي هما كيحفزوا لنا الناس باش نلاقيوهم حتى مع فئات مستهدفه واحدة اخرى، نلاقيوهم مع داعمين، جهات مانحه، جهات يعني من ميدان الاعمال والدعم، باش يمكن لهم يسوقوا الافكار ديالهم، يلقاو شركاء ويلقاو الناس اللي يمكن لهم يتبعوهم. هذا المشروع هذا الهدف ديالو هو تأثير اكثر من 3000 شاب وشابه فوق 3 سنوات، وانشاء اكثر من 50 مشروع محمول من طرف الشباب لفائدة شباب المنطقة.